واش كتفكر تفتح مشروع على الانترنت ولكن ما عرفتش كيفاش دير ليه؟ واش كتفكر في شي طريقه كيفاش تخليك مرتاح ماديا وتعاونك على هذا الغلاء اللي كنعيشوه اليوم؟ الا كنت انت المقصود في هذا الفيديو، اعطيني شوية من وقتك. معكم يوسف جندي من ولاية نيوجيرسي، متزوج وعندي جوج وليدات. حتى انا كنت كنخدم السوايع بزاف يوميا، واخا هكذاك الفلوس ما كانوش يكفيوني، ولكن ما بغيتش نطيح في نفس الفخ اللي طاحوا فيه بزاف ديال الناس. ما بغيتش نمشي نخدم جوج خدايم ومن بعد ما يبقاش عندي الوقت حتى باش نقعد مع وليداتي، لان الحياة ماشي غير الخدمة بوحدها. على داك الشيء كنت دائما كنقلب على شي حاجة اللي تعاونني، surtout ملي كنت نشوف وليداتي كيكبروا بالزربه، واحد النهار حتى هما خاصهم يمشيو للجامعات. فكنت دائما نفكر ضروري نلقى شي حل، لان الجامعات الفلوس خاصهم بزاف، وانا ما بغيتش نبقى حاصل مع les credit cards ولا ال loans في البنكات. بقيت كنقلب حتى لواحد النهار وشفت واحد الاعلان بحال هذا كيهضر على digital online business، والحاجة اللي تخوفت منها في الاول هي ما عنديش الخبرة في هذا المجال، ولكن باش دخلت وبديت معاهم لقيتهم ما كيطلبوش الخبرة نهائيا. وفروا لي مدرب ومساعد دائما كيكون معايا، ولقيت تدريبات سهلة وبطريقة بسيطة ومترجم بجميع اللغات وحتى بالعربية. ال business هذا قانوني 100%، كنخلصوا فيه الضرائب كل سنة، و business حلال وما فيهش الفوائد نهائيا، وبعيد على جميع الشبهات. هذا ال business يتطلب منك كمبيوتر او تليفون مع الانترنت، وتقدر تخدم جوج سوايع ولا ثلاث سوايع في النهار انت وخاطرك اللي بغيت والوقت اللي عجبك، حتى واحد ما يتحكم فيك. وحتى الا سافرت لبلادك ال system دائما يكون خدام 24 ساعة على 24 ساعة. انا ننصح اي واحد دخل وجرب ودرس ال business مزيان، وفي الاخير انت اللي غادي تقرر. حتى انا في الاول كنت شاك، ولكن من بعد اكتشفت انهم ناس حقيقيين، وهم اكثر من 250 الف شخص حول العالم، فيهم عرب ومغاربه وخدامين على راسهم في هذا ال business. الا بغيتي تعرف اكثر على هذا ال business كتب لي سميتك والايميل ديالك باش نسجلك، او ادخل عندي الموقع ديالي وسجل راسك وغادي نصيفطو لك جميع المعلومات. انا في هذا الفيديو كنقصد الناس اللي مهتمة حقيقة، والناس اللي بغات تخدم وكيفكروا في المستقبل ديالهم وفي المستقبل ديال وليداتهم، الناس اللي بغاو حقيقة يغيروا حياتهم للافضل.